السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو مهنيين. مطبخ وتدابير ام رشيد، دائما في وصفاتي الخاصة برمضان باذن الله. جيتكم اليوم باللبن ولا الرايب بطريقة سهلة، خدميه في الدار وما تشريش من برا. على بالكم في رمضان نستهلكوا بزاف اللبن والرايب. donc هنا كانوا عندي زوج شكاير حليب، نسحقوا الحليب، قارص والملح. نسحقوا هذه الطنجره تاع الطين، نفرغوا هذاك الحليب كامل فيها. كاين اللي يفسد لهم الحليب يروبوه، انا جبت لكم هنا حليب ماشي رايب ماشي فاسد. شوفوا زوج شكاير كانوا يسيلوا متقبين، alors décidé ت نشارك معكم وصفه اللبن ولا الرايب. درتهم في هذه تاع الطين. واش راح ندير؟ كاين زوج طرق نخدموا به الحليب، اللبن ولا الرايب. هنا هذه الطريقة الاولى راح ندير لها قارص والملح، وديروا لها مغرفه خل، وتغطوا هاد الطنجره تاعكم، تغطوها بحاجة ثقيلة خشينه، وتخلوها فوق فريجيدير ولا في البلاكار ولا واحد يومين. هي شوفوا ليلة كاملة، بصح كاين اللي تشد لهم يومين. هنا ك astuce ثاني، ديروا الماء سخون في ال plat وحطوا هذاك الطنجره تاعكم. شوفوا درت الماء سخون ودرت الطنجره تاعي، مع الاولى خفت تطرطق لي ومن بعد نحيتها. الطريقة الثانية هاي ليك، ديروا الحليب وديروا باطا yaourt nature، باطا yaourt nature، الياغورت الطبيعي الخاص بالريجيم. ومن بعد واش نديروا له؟ نديروا له مغرفه خل ولا قارص. نجيبوا ال hachoir ولا ال batteur تاعنا، ال bras mixeur، نخلطوا مليح هذيك الباطا تاع ال yaourt nature مع الحليب هذاك. ومن بعد واش نديرو؟ نغطيو la soupière تاعنا هذه، toujours نديرو في تاع الطين، نغطيوها ونخليوها في مكان فوق ال plan de travail ولا فوق داخل. انا صراحة درتها داخل البلاكار في الكوزينة، غطيتها وخليتها في البلاكار في مكان مظلم. هنا راني نخلط في هذيك الباطا تاع ال yaourt nature، خلطها مليح وخليته ليلة كاملة. شوفوا بهذه الطريقة بالباطا تاع ال yaourt nature راح يوجد لكم غدوه من داك. بصح الطريقة الاولى راح يطول لكم، يقعد لكم حتى اليومين باش يوجد لكم، يعني وانتم خيروا الطريقة السهلة. بصح صدقوني راح يجيكم حليب اللبن ولا رايب طبيعي مخدوم في الدار بدون اي اضافات. ونقصوا شوية مصروف علينا في رمضان. كاين اللي يسحروا بالرايب باللبن والطعام، كاين كل واحد يعني كيفاش يسحر في رمضان. donc ونسحقوه على طاولة الافطار، donc نقصوا علينا شوية مصاريف. لهذا حبيت نشارك معكم الوصفة. شوفوا هنايا هذاك اللي درته بالباطا تاع ال yaourt nature، شوفوا كيفاش يجي. voilà رايب مكبد، الله الله جا هايل. واللي يحبوا قارص يزيد له شوية خل ولا شوية قارص، انا نحبو قروصيه يجيني قارص. donc هاوليك الرايب تاعنا كيفاش جا. اما هذا اللي درتو تحبوه رايب تحبوه لبن، شوفوا كيفاش يجي شوية خفيف ويجي تحبوه يجي سائل كما يقولوا، ارحيوه بال hachoir بال bras mixeur. هذه وصفتنا الرايب ولا الحليب ولا اللبن، صنع منزلي واستغني على تاع برا. متبخلونيش بال j'aime للفيديو، اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. سلام.